السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم وصفة حصرية بزيت الشاي الأخضر للبشرة. روحوا لفوائد زيت الشاي الأخضر: ترطيب البشرة، علاج حب الشباب، تقليل من الحساسية، تقليل من علامات الشيخوخة، والتخلص من حكة فروة الرأس. نروحوا دركا طريقة الاستعمال زيت الشاي الأخضر. بعد ما نغسل الوجه جيدا، هنا عندي ملعقة كبيرة من شراب القهوة، هنا هذه زيت الشاي الأخضر، نوضعو ملعقة صغيرة. هنا هذه زيت جوز الهند، ملعقة صغيرة. بعد ما دمجنا هكا الزيوت مع ملعقة القهوة، شراب القهوة، نحكمو هكا ندلكو مليح، دلك جيد لدقائق، اليدين، الوجه، هكا الذراع، هك ندلكو مليح، تمد نتائج رائعة. هذه الوصفة لليدين، للوجه، للرقبة، تاع فروة الرأس. هذا هنا ما نحطو ماء دافي ونحطو معاه هذه ملعقة كبيرة ماء دافي، ونحطو ملعقة صغيرة من زيت الشاي الأخضر، وندلكو فروة الرأس، ندلكوها بدلك مليح، ندلكو مليح ونخليوها هكا ساعة، ومن بعد نغسلو شعرنا. نتمنى يا ربي تجربوا الوصفة وتلقاو نتيجة إن شاء الله، وهي مجربة الوصفة ومدت نتائج مذهلة. نتمنى تجربوها. اعملوا لي اعجاب للفيديو، اشتراك للقناة باش يوصلكم الوصفات اللي نحطها. سلام عليكم.